سلام سلام فتواتن كبرانن أمل العالم تركوا نيشان علي بيتسان ببزلهم وجو سلامكم بزح ترفي وللي أنكم عدمانا بشانالي بالسلام مزاقهم لما أنتي حزلكم زمزاقهم فيديو مو حزون وجا بعدو مريتنا وجا السروح جازا حزلكم مزيء لهو عاوز تفر علي بوتاتات حسكلنا نعي أما قالون حسكلنا نعي زبلكنا نحواتي نيركن وأروون زبلكنا نيركن أنا أوليت كنت جزات خلاخن ولا وأرديو أقول عديو عدقرات مقالة أوليت كنس تطيعات خلاخن خاص بزع مخن أبنت ميلين كلوكني خال كلتا ميلين كلوكني خال بتشبت زعق مخن حمش تميت جحت اللي أتكلون بوتات زي مريسكن أنا خن زي عني هاتني نايكن زي أدليل لين تلكنو نتي دلالة كدليل كني خاليو أهم شيء كن حقاو كخونة لو بس يمكن تزور كخونة لو بسم كازور نحن خينا مريت لو مين دعي قد أركث مالته له بتشاك واقوس كمداتنا اللي هو مالته كم وين كان زيد ترقوز لهم زمنه وزخنا جزاوتي بفيلا جزا استسرحة 195 كاري 140 كاري كلتا 100 كاري حزلكم مزينيخو نايزي واقاخا كندي خو نزل لمو حبيرنا كرينا اسك عبيدي فتصامة تخاتاتلو نشانالي حدش تزخونكم نايدولا ملكت تزعينكم سبسكرايب ورو نبرا زخونكم كعا لايك شير ناقوركم نغتاه برتاتو عني بتحت النايلا كبرات حواتي أنا نايبا أمو فيديو صراحة وسي إزيس عد قراتي مو أما قال حسكلنا نعين نزبلكناني بتشاسل كوزرك عمت الكندية نسخاتكن دويلكن إيمو لوي بإيمو دويلكن ما قال حزة صبوتان ديو بكي حريخن بتشا عاوزري لخنو بوتا بزي أبوتا كندزي أبخن بزي أواقات ديريلكن بعلتخن أما خرقو بعوي أنا حزي زبوتا زيسي كندزي بتشا يكازو لكن وايزر أكبارن ديو أيدولي عقمي بلين كابتو لا سلك أزر مخلكن بإيمون لوي ويكعا مسنجر تدولات خيلا أخد كاو أفتازر لخنا بوتا عاوزي أسبخن بزي أدلين ليك تولو أتخيلا أخد أسهلكن جيزي هيفكن مالتيو لما أنتي حزلكم زمز أخوكن أو عد قراتي تخون 140 كاري أيو بادو مريت مالتيو ولا خو يزبح الحزون أو ولا خو يحزلكم مزئي أبزح حلف فيديون أو ولا خو صاريح لكم نيرا بتشاب بزح بوتا صاريح لكم نيرا أنا أيفلت أي ولا خو أبيو كتماديو وزولريو تأيو أيفلت أي جن إسخاتكم تفلت وتخونوا دقع دقرات الليهم نحري تفلت ودمو ولا خوس أي جزيلكم بيتسمى الأخوي كعمر أي كعمل أيام مالتي أنا جن تازل النبوتا تازل النكاري يك نقرأكم زخنيات معنا أو سعودي إني أنا أي عند الله إذا نسألكم مالتينا أنا جن يفوت أي أخوي تاسرح تجزا 195 كاري جن كاريكم يوم مالتي أنا 140 كاري بعدو مريتي من نقري ولن حقاو أيو نبار تحسو مالتيو بس يمكن كزوري خليو حد نتبي 5 مليون وراخو مالتي ندري 5 140 كاري بعدو مريت بتعمي خبار ولاخو كن بتعم قنجو بوتا سلازخوني مثلا مكنياتهم بوتا سيوسنو ايجنايت واغازي خونس بوتا بأيو نعمنا تسريحكم بدحنا جزا خراي أكاريكم دحنا أتاو ترهو تخلو وتصزلت هوين جن كم هاجركم ملينا توتيكم تسرحوا وياكم جن دومو أكاريخا أتاو نحدي ترهو اللي خوين كاس بوتاس نزو يزفوليو مالتايا كاوخ عني ولاخو خينون كلتا 100 كاري حزي كلتا 100 كارينا 140 كاري دارجة تمساس هالواقعنا نريز لنا ولاخو كلتا 100 كاري ازي قلنا بار تحس ايو وريان بسمكم زحلفيو منو معينة عداء يبلون ازي ون حدنا تبحا 5 مليون دردر كلو يخليو بيانس نايس مزارم كوان تقاني سوك قال لي يخانن داويلكم تدرادور عفسب ديش كوينكم دومو كمزي سم زاري بتعمي خبارة بزحز كزي كافتي مجزأسي ناي سم زار الزخورة لندينيو عفسب ديش كوينك كتجزأت لدادومو ببيت ساكن تزيت جزاء يمرز نعم حرنت حمش تهيب كنت جزية هنا كل تميت الشح ناي سم زاري بوحد أيو كل تميت الشحس بنيش تاعية أنا كل تميت الشح نحرقه خافيلكن اسكا حرنت شوعاتي خونا له بس إنه خنك عبه خنك أحاول نحرقينه دقامي خير كنا سمكن كتازر دومو كل 300 شحك توزع لازي نايس مزارس 400 شحت خسر على هالعريو مالتينا عسدت كينكن
كما جيرا بسمي كزور علني ياسم كل تميت الشحية نفسهم مزيرة دقامي نفسهم كزور رموس لازم خاودني بسمي جزء قليل كن بيتسم من جار مالتيو عاوز حز جزء ترفان هاي سم مزرعة ياسم تكون كان تحت جزء خينكا سمكاس بناي بعد خاصة مسك خونا له سم تترف نسك خونا له مالتي أنا حزي برحنا جزء زجزء هو شعس 5 شحن يروح حزي بعد خلت تميت الشح سما زر مالت ندعي أنا سوز اللون أخمتين بي كبير بتعمي خبيت بتعم مالتي سلازي ببيت سكمسن ببيت سكن سمسين تزيت جزء يمرز بعد متاج أتسرحه كاو دمو يسرح الكنيو قل مشتريو الشيك أزيلنا نريو 295 كاري ايو 295 كاري 3 كلاس زلوو 3 كلاس نورمال قنجو كاو خعني زريا ملاش كبي دمو زتا ندعا مالتي زتا ندعوس زتا لمازا منامن 295 كاري ايو نايزي واقا انقدي عبز حزي قزي كافت مريت بلعلي نايت جزا مسرح يكبر بتعم مالتي بايزوي بارو مريت نحرت جزء خينكم حزي بقى أنا سيف اللين أرجع أرجع يمنا من كافت ولا مالتي همزة خماية أنا كاب على كاب هيوتي سمهركو عدوا سرحكو أما على سرحكو اشترى سرحكو سي توزع أي حدا عينتي وكذا أس أما على سرح جزانا عدوا سرح جزا سماينا مدري أما على كل حصاريو ناتهم عدوا كام على زمزة وحتينا حزس ذهب كهيبك أما على تجزمه أما على خاسرحها مكنياتهم أبعد واسرحوا أما على سرحوا سي كم هاجر يملينا توزيع السرح اللي هنا أبعد كسخرة بدعمي حسار أما على جنب بدعمي خبار الناس ذهب كان يمكن أما على خل مكسب ونتيزو لكن ولا تمرت تقول نفتك فلك تمثات كباريو أما على ون تمسس هالإنا ذهب كهيبك أما على تجزمه كأن من ملكات تسرحه بكذا خريتك حسا مالتيو امبيز كله ملينا توزيخا مستعوي ختما زسرحنا مستجاز أرز سرحة حدا عينت وجه توزوما أتاوي خاكن سماينا مريو الناس هاكن يمكن عوي ختمات كذا بزيادة أمي مخريك كاف لكن يفوتو قلنا زيك لكن كان له قدنا عوي ختمات كذا عدما لك عن سدت أمد عيب خني كم الرج عايز لكن حدا سب ما قالس لزي فلتك أشنا هالوسي ما قال يفلت أي ولا ود شراء ولا ود عداك خوني خل ولا ود خصم خوني خل أفتح عابي بود خجزي ده لكن كم يخاني مالتي لك أسيك تماخر لكم منامن أنا نيزا 295 كاري 3 كلاس بخلتها مليون تبعي لكم ألفهم مالتيو كم زي أتمثل تعداقاني لو معتي سلك أزرق عنك كذا كنمو هقول دس ولكن بوتا أو دس ولكن عدي تجزأ أدخل أخن شو مريك عبيت واي سلك أزرق نيزل لا لخذ كنية 00 عشرة مشتن 10 تشعته 10 مشتن 0 8 4 3 الكنت دولات خلاخن ويكعا 0 تشعته 10 مشتن 0 8 4 3 الكن تدولات خلاخن مالتشو كبرات أحواتي يا ممزحتكم أما أرندكم تطيقوني أما أرون سلا زمازة أما أنا أبدي ليت كنت أيقو أقول شرون عد قرات بعويو إنه أبزي وقرا مالتيوم أبرز لكن حتى تقو كم أبنت كن زنبوت هزيو أحبير اللي نيرو مالتيو بريزي أتمثلني راسك عويدة فز آمن استخدات الكوني كابل بنا مسكنكو لايك شير سبسكرايب مقالي ترسعو سنة باي باي.